اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا جمعين اللهم اغفر لنا جمعين اللهم اغفر لنا جمعين وهب المسيئين منا للمحسنين اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور يا عزيز يا غفور اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة ونسألك كلمة الإخلاص في الرضا والغضب ونسألك القصد في الفقر والغنى ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ونسألك الرضا بالقضاء وبرد العيش بعد الموت ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا من عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين
يا من يعلم عدد مكاييل البحار وعدد ورق الأشجار وعدد قطر الأمطار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار يا من يعلم ما تغيظ الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال يا من يعز من يشاء ويذل من يشاء تؤتي الملك من تشاء يا من يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير يا حليما على من عصاه يا حليما على من عصاه يا قريبا ممن دعاه يا قريبا ممن دعاه كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك عندها شكرنا وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك عندها صبرنا فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا يا من رآنا على المعاصي فلم يفضحنا كيف نتجاسر على السؤال مع الخطايا والزلات أم كيف نستغني عن السؤال مع الفقر والفاقات من الذي عاملك فلم يربح ومن الذي التجأ إليك فلم يفرح ومن الذي وصل إلى بساط قربك واشتهى أن يبرح اللهم من علينا في هذه الليلة المباركة بتوبة صادقة اللهم من علينا في هذه الليلة بتوبة مباركة صادقة تجلو أنوارها ظلمة الإساءة والعصيان اللهم اجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين لك مطواعين لك مخبتين لك أواهين منيبين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا كربا إلا نفسته ولا عزبا إلا زوجته ولا محروما من الذرية إلا ذرية صالحة رزقته ولا مستقيما إلا ثبته ولا ضالا إلا هديته ولا تائبا إلا قبلته ولا مسحورا أو معيونا إلا شفيته ولا مسحورا أو معيونا إلا شفيته ولا ساحرا إلا أهلكته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا وأعنتنا على قضائها اللهم واجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت له زلله وإجرامه